شو هالقرف هون؟ شو بحالك يا قصدي انا ليش ضلك تطلع لي يا خي؟ هلا ولماذا الضحيكة؟ ولماذا الضحيكة؟ ما هذه الضحكة؟ هذا الشاب كثير عربي مبين. سعودي مش اليمني، مش هيك؟ هلا عن جد ليش حاطط mask؟ لأنني نصب واحتيال. لأنه نصاب حرام. بس أنا شو بتنصب بالضبط؟ لأنه نصاب حرامي بياكل صرامي. يعني أنت هلا لابس طاقية حلوة، عجبتني الطاقية، بنصبها إذا كنت حدي يعني. فهمت علي كيف؟ هلا. سراء يعني. هلا يعني حرامي. ايه. طب مالك، ما انت هلا حرامي مش بشرف، انا حرامي بشرف، لك طالع بوجهي خيي. عرف الشرف. ها؟ حرامي بشرف، قصدي انه انا طالع بوجهي يعني خلص يصير مهم نروح مثل انت حرامي؟ كيف؟ هالطاقية كيف شيء بعرف سرقة.